عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم باش نعملوا كيش بال thon وال ricotta. تبعوا ال recette. Donc بالنسبة للكيش نتاعنا، عندي هوني 300 غرام فرينة وعندي 150 غرام زبدة. الزبدة بحرارة الغرفة، من الصباح خرجتها لبرا باش طوعني. توا كي باش نبدا نلم في ال pâte نتاعي. Donc اول حاجة، كيما قلنا، الفارينة باش نزيدوها الزبدة نتاعنا اللي هي بحرارة الغرفة، وبالطبيعة ما ننساوش ال pincée de sel نتاعنا. Donc كيما قلنا، الزبدة والفارينة هكا باش نحاولوا، هي pâte brisée، donc باش نحاولوا ندخلوا الزبدة في الفارينة من غير عجنين bien sûr. Donc تويكا بعد ما خلطنا الفارينة والزبدة بالقدا، باش نزيدوا الحليب. Donc نزيد الحليب بشوية ونحاول، كيما قلنا، ما نعجنوش، نلمو ال pâte نتاعنا لما حتى تولي عندنا une pâte homogène. Donc تويكا كملنا حضرنا ال pâte نتاعنا، باش نغطيوها بطريف papier cellophane وباش نحطوها في الفريجيدير اقل شيء نصيف ساعة حتى لين تشد روحها قبل ما نبداو نخدمو بها. تويكا pour la farce، عندي هوني عظم مسموط قصيته، عندي طريف fromage râpé، عندي ريغوتا، عندي طريف معدنوس، وباش نخلطهم bien sûr. عندي هوني عظمتين حطيت فوقهم طريف ملح وفلفل اكحل وحكه crème fraîche. Donc باش نخلط le tout مع بعضه. تاويكا بعد ما خلطت ال farce نتاعي، باش نزيد هوني ال thon bien sûr، باش نشخشخوها بال thon. Ricotta و thon، الحقيقة farce يعجبني على الاخر، يعطيني معناها يعطي نكهه، زوز مع بعضهم يعطيو نكهة بنينه برشا برشا. Donc باش نشخشخوها كيما قلنا بال thon ونخلطوا الخليط نتاعنا الكل بالقدا. Donc بالنسبة للملح، en principe هكا ça va، على خاطر انا ملحت العظمتين، وزيد en plus thon مالح وال fromage مالح وال ricotta. Donc كان تحبوا تزيدوا طريف، sinon حتى هكا ça va. Donc خلطت ال farce نتاعي هكا. تويكا ال farce نتاعي حاضره، ما بقى لي كان باش نحل ال pâte نتاعي في ال moule ونحط فوقها ال farce. Donc تويكا ال pâte نتاعي حليتها وحطيتها في ال moule، وتويكا قبل ما نحط فوقها ال farce باش نقبها بالفارقيته بالقدا، باش كي تدخل ال four ما تطلعش العجينة الفوق، تقعد لنا مستويه. Donc نكملوا نقبوها بالقدا comme il faut، وبعد باش نحط ال farce نتاعي فوق ال pâte. Donc هوني عندي ال pâte فضلت لي، نجي نعملها هكا باش نزين بها الوجه نتاع ال tarte نتاعي، نتاع الكيش نتاعي. Donc كيما هكا، ونزيد واحدة اخرى de la même façon. Donc كملت حضرت ال tarte نتاعي. هوني فضلت لي طريف عجينه، عملتها des cœurs هكا باش نزين بها وحطيتها كيما هكا. تويكا باش ندهنهم بصفر العظمة باش يحمر لونهم ويجي مزيان، باش ندخلهم لل four 180 degrés ساعة غير 4 يقعدوا في ال four، وبعد ال tarte نتاعنا حاضره. ال tarte نتاعنا حاضره، خرجناها تويكا من ال four، حمارت بالقدا، منظرها مزيان ويشهي. Donc ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette، وكالعادة ما تنساونيش في ال j'aime وال partage وال abonner. شهية طيبه.